لا member. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى على الحبيب صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما স্যান্ডেলটা সামনে নেন, আরেকজনের গায়ে লাগে। والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله بسم الله ما شاء الله والسلام عليك يا رسول الله بنيته الشريفة صلى الله عليه وسلم
الله ما شاء الله. السلام عليك يا حبيبي يا الله. رسول الله أهلي وجيراني. السلام عليكم.